شبك يا ملكة، أشوفك في عندك هم. ليك إذا هلأ انقاشي عندك أنا راح انتهي اليوم، صدقيني نهايتي اليوم. ليش يا ملكة؟ انت شو عاملة مشان هيك في عندك خوف؟ بعدي عن وجهي يا قدير شبه الملكة. يا قدير ما بيقول شي عني يا قدير. ليه كان خجلت على حالك؟ عم تسرق الطاق تبع الملكة، ليه كان خجلت على حالك؟ هلأ نرجع على حسابك. اللي مين قال لك اعمل هيك؟ احكي، مين قال لك اعمل هيك؟ انا بقول لك، انا ما بدي يطلع لك صوت، انا بدي اسأل الحارس تبعنا. وانت اطلع من هون دغري، يلا. ولا تزاكى مرة تانية على الملك، بيورجيك انجمضر يا ملك. قبل ما بيروح انا بدي تحبسه بهالسجن. لا خليه يروح. يا ملك انا قلت انك تحميني، بس لا. يا قدير مين قال لك اعمل هيك؟ بدي اوصفها في ايدي. الشيء اللي يملكه هذا الطاق. شو عم تحكي؟ انت شو عم تحكي يا وقح؟ صدقني. شو؟ امي انتي هون؟ الكلام اللي عم بيقوله هلأ هذا الوقح صحيح ولا بيكون تأليف؟ احكي. يا ملك بنتي خليك على جنب. احكي. صدقني يا ملك. اللي بشوفه بيعطي اكل او بينزل تحت هون يم هالحقير هذا، صدقوني راح اورجي شي ما شافه عمره. هلا تعالوا معانا. اللي بتكون الشاهدة انه زوجتي عملت هيك بتحكي ولا بتضل خرسانة افضل؟ بتحكي وبتبرر الشي. أبي أنا شاهدة على كل شي. أنا كنت ناوي إن هاي الخطة بتنجح لما أمي قالت لي، بس هاي الخطة فشلت. كان الأمر من أمك. إيه الأمر من أمي. شو يا ملك نيك انت مطرودة من هذا الأسر.
شو